بيشوف. وبقول لي احمد قوم ننزل بس ما تشجع. بس هيك. والله ما تشجعت، والله ما تشجعت. هيك الساعة لا دق المكاين سلف اللي لحق شل خيط وشل اللي ما شل مع السلامة. لا بعد ما تعود ما ارباحنا هناك. كان طرادين هو متى تطمن احمد؟ من يانا ابو عمر. مره هني تطمن. قنديل والبحر شر المرض. الجقه ما شاء الله. هذا هو الشعري العربي يقولوا عنه. وين رايح؟ انا علي بس ضاربني بويش باللفح. باللفح وين؟ خلينا على قمة راس الجقة. قرقر ما فيه. ايوه برايك الحين سيسوي قرقر. ما شاء الله ابو غشين. كلها توقف يا اخي، هاي لو ما فيها الوقفه احسن. سولي حلو ما شاء الله. حلو. مره حلو. يلا بشعور يلا. نعم.